السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. هل تقدر أن تعزل نفسك لمدة عقد أو 40 عاما أو نصف قرن؟ بالطبع لا، لكن في الحقيقة هناك بعض الناس الذين فعلوا ذلك واختاروا العزلة الكاملة، وقد أمضى الكثير منهم جزءا كبيرا من حياته بعيدا عن المجتمع والحضارة بالفعل. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أشخاص عاشوا في عزلة تامة عن المجتمع الخارجي. في عام 1989 كان الرجل الإيطالي ماورو موراندي يبحر بقاربه، وبعد أن تعطل قاربه القديم خلال إبحاره كان قد وصل عن طريق الصدفة إلى جزيرة إيطالية نائية تدعى بيدولي، ولحظة أن وطأت قدمه أرض الجزيرة خطف سحرها قلبه وعقله تماما، وقرر أن يعيش ويستقر فيها لأنه قد شعر بالتعب من حياة المدينة وأجهدته تعقيدات المجتمعات الحضارية حتى لم يستطع احتمالها أو معايشتها. وبالفعل منذ ذلك الوقت يعيش ماورو هناك وحيدا، وحتى يتمكن من العيش هناك قام بصنع بعض الألواح الشمسية حتى يحصل على الطاقة اللازمة، ومع مرور الوقت عرف كيف يؤمن طعامه وشرابه هناك، وهو يقضي وقته متأملا في الطبيعة ودراسة فصائلها الحية من نباتات وحيوانات، أو في قراءة الكتب، إذ أنه يقرأ عددا يتراوح ما بين 40 إلى 50 كتابا كل فصل شتاء. وكان ماورو لا يفضل أن يأتي السياح إلى الجزيرة، فكان يعتقد بأنهم لن يفهموها ولن يتمكنوا من احترام الطبيعة بالشكل المطلوب، إلا أنه خلال السنوات الماضية تغيرت هذه القناعات لديه بعض الشيء، فأصبح يستقبل زوار الجزيرة النائية ويأخذهم في جولات سياحية عبرها، ويحاول أن يطلعهم على جمالها وسحرها، حتى ازداد عدد زوار الجزيرة كثيرا خلال وقت قصير. في عام 1989 كان هذا الرجل الأسترالي يتجول في طريقه بعد أن تعرض للإساءة من عائلته، وأثناء تجواله انتهى به المسار في الغابات المطيرة حيث قضى بها 10 سنوات من حياته، فقد أصبح وحشيا، فلمدة 10 سنوات كان يأكل الحشرات والسحالي والخفافيش، وكان بعض الناس الذين يرونه في الغابة يهربون في حالة من الخوف. وبعد هذه المدة الكبيرة التي قضاها في الغابات أصبح من الصعب عليه النجاة من الجوع والمرض في الغابة، فذهب إلى أقرب مستوطنة وطور نفسه مع الوقت، وهو الآن حاصل على درجة الدكتوراه ويعلم الطلاب العلوم الاجتماعية في إحدى الجامعات، ويعيش مع زوجته بجوار المحيط. عندما نذكر تشيرنوبل في أوكرانيا يعتقد الجميع على الفور أنها المدينة المهجورة بسبب ما حدث بها سابقا من انفجار نووي، ولكن الحقيقة غير ذلك، فيعيش حوالي 100 شخص في هذه المنطقة منعزلين عن باقي العالم، ويعتمدون على الزراعة لتوفير غذائهم واحتياجاتهم. فقد قامت السلطات هناك بإجلاء 100,000 شخص بعد كارثة انفجار المفاعل النووي بالمدينة، لكن 1200 شخص منهم قرروا العودة بعد ذلك لمدينتهم وإن كانت ملوثة نوويا. وقد قال العلماء أن المنطقة ما زالت ملوثة نوويا بشكل ثابت، لكن السكان العائدون لا يصدقون ذلك، فهم لا يلاحظون أي شيء ويستمرون في العيش هناك كما اعتادوا سابقا. على الرغم من التقدم التكنولوجي للكشف عن حرائق الغابات، إلا أن ما زال بعض الناس يمتهنون هذه المهنة. ففي غابة مونتانا يعمل ليف هاوينج في محطة المراقبة هذه، لقد أمضى 20 صيفا هنا وحيدا في هذا الكوخ الصغير. النوافذ من جميع أنحاء الكوخ تسمح بإطلالة كاملة على الغابة، فيستيقظ عندما تشرق الشمس ويتابع حالة الطقس بالغابة، ثم بعد ذلك يجلس وحيدا أمام الكوخ متأملا تلك المناظر الخلابة بالغابة من أعلى الجبل.
يعيش مايك وحيدا في غابة واشنطن منذ سنوات كثيرة، فقد أحب الطبيعة منذ الطفولة، ولذلك قرر ذات مرة أن يترك الحياة الحضرية ويتجه للعيش في الغابة الطبيعية. وعندما يتجول في الغابة لا يرتدي حذاء في قدمه للاقتراب منه إلى الطبيعة. وعلى رغم مظهره الغريب فعليا، فقد قام بتطوير برنامجه الخاص للياقة البدنية للغابات لجميع الزوار. في عام 2013 ذهبت هذه الفتاة الصينية مع أصدقائها للاستمتاع بالتجول في أحد الجبال هناك لبضعة أيام، وكانت تلك الأيام كافية لها لكي تدرك أنها لن تعود إلى المدينة ثانية، ولذلك بقيت هناك. وأثناء مقابلتها هذه كانت قد عاشت بمفردها هناك لمدة 5 سنوات، وما جعلها تأخذ قرار البقاء هناك هو إعجابها الشديد بالمناظر الطبيعية الخلابة والشعور بالسلام. تسكن هذه الفتاة في كوخ مهجور، ويبدأ يومها عند شروق الشمس، حيث تسقي حديقتها وتزرع الخضروات والفواكه بها، ثم تقرأ بعض الكتب داخل الكوخ الخاص بها. ويوجد كهرباء بالكوخ تم توصيلها بنفسها. تم العثور على رجل عمره 82 سنة ونجله 41 عاما في الأدغال الفيتنامية، حيث أمضي 40 سنة هربا من القصف الأمريكي خلال حرب فيتنام. تعود التفاصيل إلى عام 1973، حيث كان فان سان كان يومها في 42 من عمره، وقد هرب من قريته القريبة من الغابات بعد أن شاهد يومها زوجته و2 من أطفاله يموتون جراء القصف الأمريكي، فحمل طفله لونغ الذي كان في عامه الأول وفر إلى الأدغال. وقد انتهت الحرب بعد فرارهما بعامين، لكن الرجل لم يعرف ذلك ولم يلتقي بأحد ليخبره بذلك. وفي عام 2013 اكتشف سكان قرية كوخا شد الرجلين في قلب الغابة، فأبلغوا السلطات بالأمر، فحضرت الشرطة ووجدت شخصين يعيشان في حالة بدائية، وقد واجهوا صعوبة في التواصل مع الرجلين اللذين نسيا كل قواعد التواصل الاجتماعي حتى لغتهما الأصلية، خاصة لونغ الخائف والخجول الذي لم يعرف حياة غير حياة الأدغال، والذي لا يملك للتعبير إلا كلمات قليلة. وكان يعيش الرجلان في كوخ معلق في الأشجار يرتفع 6 أمتار عن الأرض، تحسبا من خطر الحيوانات المفترسة. وكان يأكلان مما يجدان في الغابة ويصطادان الحيوانات بواسطة أدوات بدائية. وكانت ملابسهما مفصلة من أوراق وقشور النباتات الطرية. والأكثر إثارة للدهشة أنهم تكيفوا بسهولة مع حياتهما الجديدة في المدينة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.